بلعب اول ستار كلم المطافي والعب اتشقلب في النافورة كدب الاسطورة ذات مومنت لما تراب فيبصولك خد صورة عندي من العين دي للعين دي سخنت وشكل البيت هيتعبني ليك ظلي كان غيرك اختشى فاضل لي اقفل باب الغشم هاكر مش فاكر فالسيستم اتنشن سقطت في التست والفستك اتكشف بيسمعني فحس بالهت وانتشر بنشف في الجلد بالقشف بتحاول ترفع بتحس بالفشل سيب اللي في ايدك وامسك الخشب بزغب في الدكار البط وبالضغط ومش شرط بخرج الطاقه من البطن لكل اللي افتقد الخط الاستاف ده زي المطرقه بالظبط في اسطبل والقصه بتصب جربت من صنف بتسقط في الارض قربت وبتصب شد فكر وتخض بفكر في صمت حطمت اللي واخد اللقب بالشمس فتقول لي ايه مالك غبي ليه اقول لك رجلي على دماغك ودماغك في الكابينيه البيت بشير وانا بيبو جيب جون بقى في فلو من الانابيب دول 100 لون بلالين ملاليله بلا كراتين موزه اديك تمارين صوت قول كده رعد بالعزبه قافله قوم قافله على البيت نخش نصطاد فرق خليك صريح قول افتر خاصي بشوط في المخاصي بلعب اول ستار كلم المطافي والعب اتشقلب في النافورة كدب الاسطورة ذات مومنت لما تراب فيبصولك خد صورة عندي من العين دي للعين دي سخنت وشكل البيت هيتعبني ليك ظلي كان غيرك اختشى فاضل لي اقفل باب الغشم هاكر مش فاكر فالسيستم اتنشن سقطت في التست والفستك اتكشف بيسمعني فحس بالهت وانتشر بنشف في الجلد بالقشف بتحاول ترفع بتحس بالفشل سيب اللي في ايدك وامسك الخشب بزغب في الدكار البط وبالضغط ومش شرط بخرج الطاقه من البطن لكل اللي افتقد الخط الاستاف ده زي المطرقه بالظبط في اسطبل والقصه بتصب جربت من صنف بتسقط في الارض قربت وبتصب شد فكر وتخض بفكر في صمت حطمت اللي واخد اللقب بالشمس فتقول لي ايه مالك غبي ليه اقول لك رجلي على دماغك ودماغك في الكابينيه البيت بشير وانا بيبو جيب جون بقى في فلو من الانابيب دول 100 لون بلالين ملاليله بلا كراتين موزه اديك تمارين صوت قول كده رعد بالعزبه قافله قوم قافله على البيت نخش نصطاد فرق خليك صريح قول افتر خاصي بشوط في المخاصي بلعب اول ستار كلم المطافي والعب اتشقلب في النافورة كدب الاسطورة ذات مومنت لما تراب فيبصولك خد صورة عندي من العين دي للعين دي سخنت وشكل البيت هيتعبني ليك ظلي كان غيرك اختشى فاضل لي اقفل باب الغشم هاكر مش فاكر فالسيستم اتنشن سقطت في التست والفستك اتكشف بيسمعني فحس بالهت وانتشر بنشف في الجلد بالقشف بتحاول ترفع بتحس بالفشل سيب اللي في ايدك وامسك الخشب بزغب في الدكار البط وبالضغط ومش شرط بخرج الطاقه من البطن لكل اللي افتقد الخط الاستاف ده زي المطرقه بالظبط في اسطبل والقصه بتصب جربت من صنف بتسقط في الارض قربت وبتصب شد فكر وتخض بفكر في صمت حطمت اللي واخد اللقب بالشمس فتقول لي ايه مالك غبي ليه اقول لك رجلي على دماغك ودماغك في الكابينيه البيت بشير وانا بيبو جيب جون بقى في فلو من الانابيب دول 100 لون بلالين ملاليله بلا كراتين موزه اديك تمارين صوت قول كده رعد بالعزبه قافله قوم قافله على البيت نخش نصطاد فرق خليك صريح قول افتر خاصي بشوط في المخاصي بلعب اول ستار كلم المطافي والعب اتشقلب في النافورة كدب الاسطورة ذات مومنت لما تراب فيبصولك خد صورة عندي من العين دي للعين دي سخنت وشكل البيت هيتعبني ليك ظلي كان غيرك اختشى فاضل لي اقفل باب الغشم هاكر مش فاكر فالسيستم اتنشن سقطت في التست والفستك اتكشف بيسمعني فحس بالهت وانتشر بنشف في الجلد بالقشف بتحاول ترفع بتحس بالفشل سيب اللي في ايدك وامسك الخشب بزغب في الدكار البط وبالضغط ومش شرط بخرج الطاقه من البطن لكل اللي افتقد الخط الاستاف ده زي المطرقه بالظبط في اسطبل والقصه بتصب جربت من صنف بتسقط في الارض قربت وبتصب شد فكر وتخض بفكر في صمت حطمت اللي واخد اللقب بالشمس فتقول لي ايه مالك غبي ليه اقول لك رجلي على دماغك ودماغك في الكابينيه البيت بشير وانا بيبو جيب جون بقى في فلو من الانابيب دول 100 لون بلالين ملاليله بلا كراتين موزه اديك تمارين صوت قول كده رعد بالعزبه قافله قوم قافله على البيت نخش نصطاد فرق خليك صريح قول افتر خاصي بشوط في المخاصي بلعب اول ستار كلم المطافي والعب اتشقلب في النافورة كدب الاسطورة ذات مومنت لما تراب فيبصولك خد صورة عندي
من العين دي للعين دي، سخنت وشكل البيت هيتعبني، ليك ظلي كان غيرك اختشى، فاضل لي اقفل باب الغشم، هاكر مش فاكر فالسيستم اتنشن، سقطت في التست والفستك اتكشف، بيسمعني فحس بالهت وانتشر، بنشف في الجلد بالقشف، بتحاول ترفع بتحس بالفشل، سيب اللي في ايدك وامسك الخشب. بزغب في الدكار البط وبالضغط ومش شرط بخرج الطاقه من البطن لكل اللي افتقد الخط، الاستاف ده زي المطرقه بالظبط، في اسطبل والقصه بتصب، جربت من صنف بتسقط في الارض، قربت وبتصاب شد فك اب واتخض، بفكر في صمت حطمت اللي واخد اللقب بالشمس، فتقول لي ايه مالك غبي ليه؟ اقول لك رجلي على دماغك ودماغك في الكابينيه، البيت بشير وانا بيبو جيب جون بقى في فلو من الانابيب دول 100 لون بلالين ملاليله بلا كراتين موزه اديك تمارين صوت قول كده، رعد بالعزبه قافله قوم قافله على البيت نخش نصطاد فرق، خليك صريح قول افتر خاصي، بشوط في المخاصي بلعب اول ستار كلم المطافي، ولعب بتشقلب في النافوره كدب بالاسطوره، ذات مومنت لما تراب فيبصولك خد صوره، عندي من العين دي للعين دي، سخنت وشكل البيت هيتعبني، ليك ظلي كان غيرك اختشى، فاضل لي اقفل باب الغشم، هاكر مش فاكر فالسيستم اتنشن، سقطت في التست والفستك اتكشف، بيسمعني فحس بالهت وانتشر، بنشف في الجلد بالقشف، بتحاول ترفع بتحس بالفشل، سيب اللي في ايدك وامسك الخشب. بزغب في الدكار البط وبالضغط ومش شرط بخرج الطاقه من البطن لكل اللي افتقد الخط، الاستاف ده زي المطرقه بالظبط، في اسطبل والقصه بتصب، جربت من صنف بتسقط في الارض، قربت وبتصاب شد فك اب واتخض، بفكر في صمت حطمت اللي واخد اللقب بالشمس، فتقول لي ايه مالك غبي ليه؟ اقول لك رجلي على دماغك ودماغك في الكابينيه، البيت بشير وانا بيبو جيب جون بقى في فلو من الانابيب دول 100 لون بلالين ملاليله بلا كراتين موزه اديك تمارين صوت قول كده، رعد بالعزبه قافله قوم قافله على البيت نخش نصطاد فرق، خليك صريح قول افتر خاصي، بشوط في المخاصي بلعب اول ستار كلم المطافي، ولعب بتشقلب في النافوره كدب بالاسطوره، ذات مومنت لما تراب فيبصولك خد صوره، عندي من العين دي للعين دي، سخنت وشكل البيت هيتعبني، ليك ظلي كان غيرك اختشى، فاضل لي اقفل باب الغشم، هاكر مش فاكر فالسيستم اتنشن، سقطت في التست والفستك اتكشف، بيسمعني فحس بالهت وانتشر، بنشف في الجلد بالقشف، بتحاول ترفع بتحس بالفشل، سيب اللي في ايدك وامسك الخشب. بزغب في الدكار البط وبالضغط ومش شرط بخرج الطاقه من البطن لكل اللي افتقد الخط، الاستاف ده زي المطرقه بالظبط، في اسطبل والقصه بتصب، جربت من صنف بتسقط في الارض، قربت وبتصاب شد فك اب واتخض، بفكر في صمت حطمت اللي واخد اللقب بالشمس، فتقول لي ايه مالك غبي ليه؟ اقول لك رجلي على دماغك ودماغك في الكابينيه، البيت بشير وانا بيبو جيب جون بقى في فلو من الانابيب دول 100 لون بلالين ملاليله بلا كراتين موزه اديك تمارين صوت قول كده، رعد بالعزبه قافله قوم قافله على البيت نخش نصطاد فرق، خليك صريح قول افتر خاصي، بشوط في المخاصي بلعب اول ستار كلم المطافي، ولعب بتشقلب في النافوره كدب بالاسطوره، ذات مومنت لما تراب فيبصولك خد صوره، عندي من العين دي للعين دي، سخنت وشكل البيت هيتعبني، ليك ظلي كان غيرك اختشى، فاضل لي اقفل باب الغشم، هاكر مش فاكر فالسيستم اتنشن، سقطت في التست والفستك اتكشف، بيسمعني فحس بالهت وانتشر، بنشف في الجلد بالقشف، بتحاول ترفع بتحس بالفشل، سيب اللي في ايدك وامسك الخشب. بزغب في الدكار البط وبالضغط ومش شرط بخرج الطاقه من البطن لكل اللي افتقد الخط، الاستاف ده زي المطرقه بالظبط، في اسطبل والقصه بتصب، جربت من صنف بتسقط في الارض، قربت وبتصاب شد فك اب واتخض، بفكر في صمت حطمت اللي واخد اللقب بالشمس، فتقول لي ايه مالك غبي ليه؟ اقول لك رجلي على دماغك ودماغك في الكابينيه، البيت بشير وانا بيبو جيب جون بقى في فلو من الانابيب دول 100 لون بلالين ملاليله بلا كراتين موزه اديك تمارين صوت قول كده، رعد بالعزبه قافله قوم قافله على البيت نخش نصطاد فرق، خليك صريح قول افتر خاصي، بشوط في المخاصي بلعب اول ستار كلم المطافي، ولعب بتشقلب في النافوره كدب بالاسطوره، ذات مومنت لما تراب فيبصولك خد صوره، عندي من العين دي للعين دي،
سخنت وشكل البيت هيتعبني، ليه قازلي كان غيرك اختشى، فاضل لي اقفل باب الغشم، هاكر مش فاكر فالسيستم اتنشن، سقطت في التيست والفستك اتكشف، بيسمعني فحس بالهت وانتشر، بنشف في الجلد بالقشف، بتحاول ترفع بتحس بالفشل، سيب اللي في ايدك وامسك الخشب.